الفيديو هذا ان شاء الله غادي نطلق فيه الانثى ديال الخنيسي وغادي نشوف واش غادي ترجع ولا لا. معنا حاليا النتوه هي الاخوان ديالي، غادي نحاول انا اللي غادي نمشي نطيرها وغادي نشوف واش هاد النتوه هادي باقا عاقلة على الدار ولا لا. تقولوا لنا الاخوان ديالي واش تقدر هاد النتوه هادي زعما تقدر ترجع ولا لا؟ كتبوا لنا في commentaire، حيت هادي اول طيره عندها. ودابا انا حاليا حتى الحمام راه ما طلق حتى حمامه، طلقتها هي بوحدها كما كتشوفوا معنا هي، وغادي نشوفوا حتى نشوفها مشات بعدت وكذا، عاد تنحاول نطلق الذكر ديالها ولا نطلق شي ذكر من عندها هنايا وغادي نشوف. انها هي الاخوان ديالي هودت لهاد السطح هذا اللي قريب لي انا، وغادي نشوفها واش تقدر ترجع. شتا رجعت لهنايا راه نيشان، لا ما شتا ما رجعتش راه صافي. الله يعاون. نلوح ليها شي حاجة باش طير. هاي شتي كيفاش تكمشت، ها خرج الذكر ديالها هي اللي فيها باش نشوفوا واش يقدروا يطيروا بجوج بيهم ولا لا. هو الذكر ديالو واجي اخويا جيب لنا النتوه، راه حنا درنا واحد الكارثة لا توثق، فلهذا اجي اخويا جيب لنا النتوه ديالك واجي رانا غلطنا. سير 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 شوف شنو يدير هذا فيه العطش. هنا هو ذكرتها، هو طلع في السطاره الاخوان ديالي، هو شاف النتوه ديالو على ما اظن، هو كيقرقر عليها. شو هو كيبين النتوه باش هكا باش كتعلم حتى النتوه تبقى تطيرك مع الذكر ديالها. ها هو دابا هو كيشوف النتوه ديالو، اللهم بارك وزيد في ذلك. هكا باش كتدرب النتوه تبقى تطير مع الذكر. شي حمامه جديدة جديدة، هذه هي الطريقة. ها هي النتوه جات، اللهم بارك. ها النتوه ديالنا جات الاخوان ديالي. هذه هي الطريقة باش تبقاو تطلقوا الذكر والنتوه مع بعضياتهم وما تخافوا من والو. ها اللهم بارك. ها صافي، ها هو الذكر هود. غنشوفوا النتوه ديالنا واش حتى هي تهود ولا لا. شو هي كتبين عليه هنايا. غنحاول نمشي نزيد نطيرها انا الاخوان ديالي، غنمشي نخلعها وغادي نشوف واش تقدر تمشي تطير تبعد ولا تبقى لاصقه هنايا في هاد النتوه. نمشيو نخلعوها حاليا وغادي نشوف. زيد زيد، ها هي النتوه ديالنا فين هي الاخوان ديالي. دابا هي مزومه عليها، راه بعيدة عليا شوية. ها هي نشوفوا واش تقدر ترجع. كان الاخوان ديالي كتكون الطريقة باش تقدر تولف النتوه والذكر يبقاو يطيروا عندك بجوج بيهم وما تخافش يهربوا لك. في الاول كتكون كتطلق الذكر، ومرة الثانية عاد كتطلق النتوه، كتخليها حتى تتبيض لك، عاد كتطلق النتوه باش تشوفها واش ولفات ولا لا. ضروري خصو الذكر يكون كيطير عندك باش تولف لك النتوه، اما لا طلقتيهم بجوج بيهم في دقه. الاخوان ديالي دابا طلقت الحمام كامل والخنيسي الذكر ها هو جا، والنتوه مازال ما جاتش. ها هي باقا اللي يمكن تشوف كيفاش ترجع. هاي كما كتلاحظوا معنا، ها هي فين هي السيه ديالنا، هي جات الاخوان ديالي. ها هما حاليا الكره كاملة يهجموا عليها كما كتلاحظوا معنا. الذكر الاولاني هجم عليها، والذكر هذا حتى ال voyageur راه كان كيمشي لعنده وكيرجع. اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا من المهالك. ها هو صافي دابا كتكون النتوه راه سانست معانا. شوف الذكر ديالها بلا نفسها، سير جيب شوف النتوه ديالك شنو خصها. هما الذكورة كاملين يزعموا عليها دابا. مهما دابا جات غندخل نسد. الاخوان ديالي النتوه ثقيلة وما كتقدرش تطير مزيان هاد النتوه هادي، وحاليا حتى الجناح ديالها ماشي كبير بزاف وباقي ما شابرش مزيان. وفلهذا الاخوان ديالي غنحاول نعمل لهم الريجيم، ما نبقاش نعطيهم ماكله بزاف باش يرجعوا خفافين يبقاو يطيروا مزيان. وهادشي اللي كاين في هاد الفيديو، وتحياتي لكم جميعا.